تستفيدوا منه وينال اعجابكم. انا حنيت والقلب رق واطمنت دقاته، ندمان على اللي مضى وكل خير فاته. رمضان بيغسل هموم بصلاه وقيام وصوم، ورب العباد فيه يغفر للعبد زلاته. اذان في ساعه الغروب بدعوه ما تترد لصايم عارف الحدود، والنيه دي بدايه لرحله في طريق النور مكاسبها ما تتعد، ونهايته جنه ربنا ما احلى دي نهايه. انا حنيت ودموعي على الخد جرايه، هبت نسايم الايمان بتقوى وهدايه. قران في كل مكان، قران في كل مكان، تراويح تهجد دعاء وفوانيس في ايد الولاد تقول لنا احلى حكايه. حلو يا حلو رمضان كريم يا حلو، حلو يا حلو رمضان كريم يا حلو. كل عام وانت بألف خير يا نور، وانت بألف خير وسلامة وهنا يا سلمى. رمضان كريم الله أكبر. أنا بجد بعشق أجواء رمضان، الذوق اللي في الشوارع والبيوت والفوانيس اللي في إيد الأولاد وأصوات الجوامع في صلاة التراويح والمساجد المليانة بشكل كبير بخلاف كل شهور السنة. فعلا أجواء روحانية في رمضان ملهاش مثيل في باقي شهور العام. تحس إن كل الناس بتصلي قريبة جدا من ربنا، صيام وصلاة وصدقة وتعاون وحب مال الدنيا كلها. الله عليك يا رمضان. كله كوم بقى ولمتنا كلنا على سفرة واحدة ساعة الفطار، كوم تاني بجد حاجة في غاية الجمال، ألفة وحب وود، وكمان أطباق مليانة من خيرات ربنا. بجد رمضان شهر الخير واللمة، وكل حاجة في رمضان لها طعم تاني، وخاصة الكنافة والقطايف والتمر والعصائر غير في رمضان. وما تنساش كمان إن رمضان شهر القرآن، قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الإمام ابن كثير رحمه الله: إن الله مدح شهر الصيام بأن اختاره من بين الشهور لإنزال القرآن العظيم. انتوا عارفين يا بنات ان سيدنا جبريل عليه السلام اول ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم كان في ليله القدر، وهي ليله من اعظم ليالي شهر رمضان. قال تعالى: انا انزلناه في ليله القدر، وقال تعالى: انا انزلناه في ليله مباركه انا كنا منذرين. صدق الله العظيم. القرآن نزل في هذه الليلة المباركة وفي جملة واحدة، من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا، ثم أنزل على الأرض منجما ومفرقا بحسب القواعد والحوادث. وعن ابن عباس أنه قال: أنزل القرآن جملة واحدة إلى سماء الدنيا في ليلة القدر، ثم أنزل بعد ذلك في 23 سنة على الرسول صلى الله عليه وسلم لمواكبة الحوادث وتثبيت فؤاده وتسهيل حفظه وفهمه على الصحابة وتدرجا في التشريع. وكمان ربنا جعل شهر رمضان شهر العرض السنوي لمدارسة القرآن بين جبريل عليه السلام وخير المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الصيام يا بنات بيهذب النفس ويجعلها مهيئة لاستقبال القرآن، وتكون النفس هادية وتلاقي صدقات كتير والإخلاص أكتر وأكتر. نسايم القرآن الكريم في شهر رمضان في كل مكان، في المساجد والبيوت والمدارس والأسواق والمتاجر، حتى وسائل المواصلات. ومن أجمل فضائل رمضان إن ربنا جعل فيه ليلة القدر، وهي خير ليالي العام على الإطلاق، فهي ليلة خير من 1000 شهر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. مدرسة الصيام مدرسة عظيمة تتعلم منها دروس عظيمة، وأول الدروس دي تقوى الله. والتقوى زي ما عرفها الإمام علي بن أبي طالب هي الخوف من الجليل والعمل بما في التنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. الصوم يورث الخشية من الله وينمي ملكة المراقبة ويوقظ الضمير ويدفع صاحب الامتثال لأوامر الله ونواهيه. الدرس الثاني من دروس الصيام قوة الإرادة والصبر والتحمل. الصوم فيه مشقة من الجوع والعطش ومقاومة الشهوات والملذات، وكمان الصوم فرصة للانضباط الذاتي، لأن الصائم
هو الرقيب على نفسه، مفيش حد ممكن يعرف بصومك غير ربنا سبحانه وتعالى. وكمان من دروس الصيام أنه جهاد للنفس وكمان من دروس الصيام أنه جهاد للنفس. ومن الحديث اللي رواه البخاري: الصوم جنة، فهو وقاية من المنكرات والمعاصي والشرور. وفي الحديث اللي رواه البخاري: الصوم جنة، فإذا صام أحدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل، وإن امرئ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم. وكمان الصوم صحة للجسد، لأن الإكثار من الطعام ليه أضرار كتيرة وبيسبب أمراض أكتر، فالمعدة بيت الداء، وما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه، فالصوم له علاقة قوية بصحة وسلامة الجسد. ودلوقتي بقى نقول لكم على جوائز الصيام. أول جايزة هي: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وكمان الصيام بيشفع لصاحبه يوم القيامة. والجايزة الثانية هي الصلوات الخمس، والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا ما اجتنبت الكبائر. اللهم اغفر لنا وابعدنا عن كبائر الذنوب يا رب. وكمان في باب في الجنة اسمه باب الريان، لا يدخله إلا الصائمون، وفي رمضان يزداد رزق المؤمنين، والصائم دعوة عند فطره لا ترد، والفريضة في رمضان ب70 فريضة فيما سواه. أقول لك أنا بقى على عكس كل التوقعات، الصيام بيساعد على تحسين الذاكرة والتركيز، وده بسبب تقليل مستوى السكر في الدم، وده بيساعد الجسم على استخدام الطاقة بشكل أكثر فاعلية. ولكن ده بشرط عدم الإفراط في تناول الطعام بعد الفطار أو تناول أطعمة غير صحية، لأن ده هو السبب في التعب والخمول وافتقاد التركيز. ولو عملنا نظام غذائي متوازن خلال الفطور والسحور، ده هيعمل على تعزيز القدرة الذهنية، وهتحس براحة ونشاط في حضور المدرسة، وكمان هتلاقي طاقة تفرغها في الأنشطة المدرسية المختلفة. وهنقول لك كلنا رمضانك أحلى مع كابتن شوقي. ربنا يعيننا جميعا على طاعته في رمضان وغير رمضان، وأن يشفع فينا الصيام والقرآن، وأن يعتق رقابنا من النيران، وكل عام وأنتم جميعا بألف خير. عمروا نهار رمضان بالصيام، وعمروا ليله بالقرآن والتسبيح. ويا ريت نجعل لنفسنا برنامج قرآن نجمع فيه بين القراءة والاستماع والتدبر والعمل، عشان نكون من الفائزين في شهر رمضان. وكل عام وانتم جميعا بألف خير. حلو يا حلو رمضان كريم يا حلو.